عامل ايه يابا؟ حبيبي ايه الاخبار؟ عامل ايه يابا؟ تمام؟ بس في حد عايز يخش الحمام؟ لا مش عايز ادخل انا. محدش عايز يخش يعني؟ في ايه؟ مش عارف. ماشي تمام. طب يا جماعه اللي عايز يخش يقول لي عادي. يا حبيبي مفيش حاجه. اللي عايز ينزل يخش عادي اصلا. انت مجنون يا ابني. امال ايه؟ طب ما انا مش فاهم، انت مش شامم حاجه؟ انت شامم اللي انا شامه؟ تحفه، هوا ربنا حلو. ما هو ربنا حلو وانت بقى مش شامم اللي انا شامه؟ ما في حاجه اصلا انا شاممها غريبه. شم كده معايا. جميله. دي ريحه جميله. ايه دي يا اسطى؟ ايه في ايه ايه؟ دي يا اسطى البتاعه دي؟ في ايه؟ دي ايه دي؟ دي ايكوس. ايكوس؟ دي ايكوس عادي. ايه ده؟ يعني. دي الايكوس اللي هي ريحتها خرا. هي قطعتها دي. يا اسطى بقى، قطعتها ليه يا بقى؟ عم اقعد بقى يا عم، ولا البتاع دي ما تتشربش وانت معايا ياض خالص لا ياض. تشربها. لا ما تشربهاش وانت معايا يا عم، دي ريحه. ايه القرف دوت؟ امشي يا عم امشي.